أسعد الله نهاركم جميعا أينما كنتم. أنا الآن في مدينة ليل ومعي ناس جميلين جدا يا أخي، وفي نفس اللحظة كمان في شخص مميز جدا أنا كنت متمني لي زمن ألاقيه، واليوم الحمد لله بإذن الله لاقيته. وهيا بنا. يا سلام يا أخي، ده مرمي الله ساي يا أخي، عليك لزيها اسمه أخونا دالو. اصلي. فنان الحامش. بكرة. بمثلنا كلنا يا اخي. عايزين منك يا اخي تدينا يعني حاجة كده للجونجو يا اخي. انتهي يا مان. جونجو اسمي. انت ما هيا. وقد قدين دروبه دي دنيا فيك، الفرقة سود وسود جارينا فيك، وبننسى ديل اخواننا شباب الحلة عدونا فيه وبيعاين بكوس العلة. الله الكريم ده بدي هذا اتصلنا بتحلم بحديدة، نحلم بالجنة في وطننا ده قسمنا. ليه انت ما قادر واحترم تجيبنا ده ولا؟ وظلمنا ده الحرمنا من أهلنا، ما سهل صعب تصلنا. بدي في لغة بنبيع أرواحنا، ما تغني في حميدتل دمر شبابنا، ديل صراعهم غمة صراعنا على الحكومة، ديل ما بخاف الذمة. عرضنا من البصونة ما بحب أخش في beef يعني عدانا طيرو، بحب عز الجنجل. جونجو يا اخي، جونجو لاي مرمي الله يا اخي، جونجو لاي فتران يا اخي، جونجو لاي زول لابس له حديد وفاكر نفسه لابس له سلسل ذهب يا اخي. اسمع، انت كلامك ده انت قاصد على لا، ما قاصد تويست والله ولا والله يجي. والله قاصد تويست. اسكت. والان مع سفير الجونجو، سفير الجونجو لازم تدي الناس برضه كلمتك. والله اقول لك حاجة، الكلام ما عندي كلام يا اخي حاليا. من اليوم انت ما بتمثل الجونجو، بمثلكم انا رئيس جمهورية فطايل العظمى. مرحب بكم كل اللاجئين، تعالوا حبابكم مليار في جمهورية فطايل العظمى. يعني من اليوم بس ما يمثلكم. بالانتخابات. لا لا لا، ما ايوه من الانتخابات. انا ما انقلاب ولا اي شيء. يا سلام يا اخي، انا والناس تحاول تشرب مويه كتير في الصيف ده. يا اخي امشي على انت نصائحك اصلا كله made in China عليك الله. يلا تحياتي يا جميلين يا اخو. حبيبي. تسلم يا يا بيبي، المكنه دي جانا ليل يا صاحبي، المفروض تجينا برضه يا صاحبي، وشكرا لك يا فتيل. رسالتك وصلت يا اخي، وتسلم يا اخوي. يا اخي اقسم بالله كان يوم جميل جدا يا اخي، ومع ناس جميلين، ما عدا عمر بسمه ده زول وهمي ساي.